السلام عليكم شباب، معكم محمد الشيوي مونيتور اوتو ايكول من مدينه القصر الكبير. اليوم غادي نستكملوا ديك الدوره التكوينيه اللي كنا بديناها. اليوم غتكون عندنا الحصه الثانيه. الحصه الاولى كنا تطرقنا فيها لكيفيه التموضع داخل العربه. اليوم غادي نتعرفوا على بعض لي كوموند ديالنا اللي كنحتاجوهم اثناء السياقه، وشنو هو الدور ديالهم وكيفاش كيخدموا. نحاولوا نبسطوا شويه الامور، نعرفوا شنو هو لومبرياج، نعرفوا شنو هي لا بواط فيتاس، ماشي غير نشبار وانا كنخدم على لومبرياج كنبرك ما كنعرف شنو كيوقع. المهم غنبداو من ازيرو. عندي هنا 3 ديال لي بيدال. هذا هو كنسميوه لومبرياج، هذا هو الفران، وهذا لاكسيليراتور. لومبرياج، فران، اكسيليراتور. لومبرياج كنخدمو بالرجل ديال الشمال، والفران والاكسيليراتور كنخدمو بالرجل ديال اليمين. مفهومه ياك؟ لومبرياج كنحتاجو ملي كنبغي نبدل الفيتاس، كيخصني نبرك على لومبرياج افون عاد ندوز الفيتاس ديالي ياك. الا ما بركتش على لومبرياج نبغي ندوز الفيتاس ما كدوش، واخا نعيا نبرك ما كدوش ياك. وكنحتاجو ملي كنبغي نفراني كيخصني نبرك على لومبرياج عاوتاني حتى الاخر، عاد كنقيس الفران بشويه. الا فرانيت بلا ما نبرك على لومبرياج غادي تسكت لي الطوموبيل. فهمت هاد القضيه هادي؟ قلنا كنحتاج لومبرياج ملي كنبغي نبدل الفيتاس وملي كنبغي نفراني ياك. نحاولوا نهضروا شي شويه على اللومبرياج وشنو هو الدور ديالو وكيفاش كيخدم. المهم انا نحاول ما نتعمقش، لحقاش الا تعمقت بزاف لاشين سينيماتيك وهذا عاد ملي كنهضروا على الميكانيك وديك الساعات غادي نبعد بزاف. نحاولوا نبسطوا شويه الامور. عندي شنو هو الدور ديال اللومبرياج؟ اللومبرياج هو اللي كيربط لي ما بين الموتور والروايد. انا قلت لك غنبسط شويه الامور. هو اللي كيربط ما بين الموتور والروايد ديالي. عندي الموتور ملي كنديماري كيبدا يدور ياك، كيكون باقي ما دوزتش الفيتاس. ملي كندوز الفيتاس راه وكنحيد نرجع للومبرياج، ديك الساعه راه كنلاقيهم. اللومبرياج عنده 3 ديال لي بوزيسيون. عنده بوزيسيون امبريي، هي ملي ما كنحيد نرجع للومبرياج كيتلاقاو، هذه كتسمى بوزيسيون امبريي، كنكون ما باركش على اللومبرياج. كاينه بوزيسيون ديبريي، ملي كنبرك على اللومبرياج كنفسخهم. وكاينه بوزيسيون باتيني، هي ملي كنكون بارك على النص اللومبرياج كيدوروا مع بعضياتهم، ولكن هذه كنهضر على الموتور والروايد كيدوروا مع بعضياتهم ولكن ماشي بنفس السرعه، يعني مختلفه شي شويه، بحال كيزلقوا دوك الديسكات ديال الفولوموتور والروايد كيزلقوا شي شويه. تفهمنا؟ يعني قلنا بوزيسيون امبريي ملي كنكون ما باركش، بوزيسيون ديبريي وبوزيسيون باتيني ياك. داكشي علاش كنقول ملي كنبغي نبدل الفيتاس كيخصني نبرك على اللومبرياج، يعني نفرق الموتور على الروايد، عاد ندوز الفيتاس اللي انا خصني ياك. ومنين نلاقيها كنلاقيهم بشويه. الا حيدت رجلي على اللومبرياج بالزربه كتسكت لي الطوموبيل، علاش كنحيد بشويه باش كنلاقيهم بشويه كيبداو يدوروا مع بعضياتهم بنفس السرعه ياك. وملي كنبغي عاوتاني نفراني نفس الشكل، يعني كنبرك على اللومبرياج كنفرق الموتور على الروايد باش ملي كنفراني الروايد كيبقى الموتور هو كيدور. الا ما بركتش على اللومبرياج وخليتهم ملاصقين وفرانيت الروايد راه كنسكت معايا الموتور، داكشي علاش كيسكت لي الموتور. يعني ملي كنبرك على اللومبرياج كنفرق الموتور على الروايد، ملي كنرخي منه كنلاقيهم، ملي كنكون بارك نص بركه راه هما كيزلقوا مع بعضياتهم. باتيني يعني كيكون هذيك نص فيتاس، بحال نقول نص بريمي. الا كنتي غادي بريمي وبارك على نص اللومبرياج غادي بحال غادي بنص بريمي، هو الموتور كيدور ولكن ما كيدورش مع الروايد بنفس السرعه، راه كيجليسي ياك. هنا هضرنا على شويه لومبرياج، ندوزو لابواط فيتاس. لابواط فيتاس عندي هي هادي ياك، فيها 6 ديال الفيتاسات، 5 كيمشيو قدام والار ماتيريال كترجع للور. دوك 5 اللي كيمشيو لقدام مقسمين بحال الطبقات، بروميي، دوزيام، تروازيام، كاتريام. بروميي كتوصلني مثلا حتى ل 20 كيلومتر في الساعه، من بعد كنبقى نصنت الموتور كيبقى يغوز. شنو كيطلب لي؟ كيطلب لي نبدل الفيتاس. كندوز دوزيام عاد توصلني حد ديك 40، عاوتاني الموتور كيبقى يغوت، عاوتاني كيطلب لي الفيتاس. تروازيام حد 60، عاوتاني كاتريام حد 80، سانكيام حد 100. المهم هادي بالنسبه لبنادم اللي ديبيطون. بنادم اللي كيكون بروفيسيونيل راه كيتصنت الموتور اولا كيشوف في هاد الريجيم موتور. ها هو هذا هو ملي كيوصل لي ل 2.5 كيطلب لي ندوز الفيتاس 2500 دوره في الدقيقه. كندوز الفيتاس كيولي يهود، مثلا وصل 2.5 كنزيد كيهود لي مثلا للجوج اولا اقل من جوج شي حاجه، عاوتاني كنبدا نكسير، عاوتاني كيطلع وصلت 2.5 عاوتاني كيطلب لي نزيد الفيتاس ياك. ملي كيبدا يهود لي عاوتاني انا ل 1.5 يعني 1500 دوره في الدقيقه، عاوتاني كيطلب لي نكراطي، كنكراطي كيولي يطلع. المهم انا قلت لك الواحد بالنسبه للطوموبيل من الاحسن ما يخدمش المهم انا ما نحاولش ما نختارلكش انا باش تخدم، من الاحسن تخدم بالصوت الموتور. يعني من لي بروفيسيونيل ما يبقاش حاضي المولي، يخدم بالصوت الموتور. الموتور الا كان مرتاح
راه كنحافظ على ديك الفيتاس. الا بقى كيغوت راه كنزيد الفيتاس، يعني كنت في دوزيام كنرجع تروازيام، كنت في تروازيام كنرجع كاتريام. الا بقى كيفشل الموتور عاوتاني كيطلب لي نكراتي، كيخصني ضروري انا كنسوق راه نحس بالطوموبيل، ماشي غادي سايق، يعني كنسوق خصني نحس بالطوموبيل ديالي شنو كطلب. بروميي هي السرعه اللي كنبدا بها الاولانيه، قلنا قبل ما كندخلها كيخصني نبرك على لومبرياج، كنجيب يدي من هنا، ديما البوزيسيون ديال اليد كتلعب دور، تقدر دوز هكا تقدر دوز هكا تقدر تشبر هكا، ولكن من الاحسن انا اللي كنصح به هو اليد نبقى نحركها على حسب كل فيتاس. بروميي كنجيب يدي من هنا كنجر عندي كنطلع الفوق. دوزيام كنجيب يدي من هنا كنكاليها مع هاد القنت وكنهبطها محلوده مع هاد الجهه. تروازيام كنجيب يدي من الفوق كندفعها نيشان. كاتريام كنجيب يدي من الفوق كنجرها نيشان. سانكيام كنجيب يدي من هنا كنجر عند الجهه ديال اليمين وكنطلع الفوق ياك. ولا بغيت ندير مارشاريير كنجر للجهه ديال اليمين وكنهود لتحت، هذه المارشاريير. لا بواط فيتاس ديك بروميير دوزيام تروازيام باش نبسطها شي شويه للبنادم، راه بحال كتسوق بيكالا. اللي مسانسين كيسوقوا بيكالا راه بحال كتسوق بيكالا، يعني الخفيف بروميي تقلتي شي شويه راه انت ركبتي مع بينيون واحد اخر اللي هو كبر منه. دوزيام زدتي عاوتاني دوزتي عاوتاني راه تقلتي زدتي تروازيام، يعني بحال كتسوق بيكالا، بحال الشونجمون ديال بيكالا. الا كان بنادم كيسوق بيكالا راه كنظن تبسط له الامور، يعني راه بحال هكاك. داكشي علاش البويسونس ديال الفيتاس الكبيره كتلقاها اقل من الصغيره. يعني انت طالع في عقبه مثلا الطوموبيل مثلا كضرب بيدال بدات